السلام عليكم ومرحبا بكم عندي في القناة. اليوم ان شاء الله حبيت نعمل معكم هذا les nacrés نتاع العينين، يعني يخرجوا ما شاء الله. وهذا les nacrés نحتاجو باش نعملوهم، راح عندنا نحتاجو ال caniche، راح نقطعوه شرائح مستطيلات. نحتاجو هذا النوع من الستراس، نحتاجو عندنا الجلد الابيض او في البيج، ونحتاجو ايضا في الاسود. نحتاجو بطبيعة الحال المقص ومسدس الشمع وقلم باش نرسمو العين والممو، ونحتاجو قطعه جريدة باش نرسمو ونفصلو بها العين. ونبداو بسم الله. راح ناخذ هذه القطعة تاع الجرنان تاع الجريدة، نطويوها على 4 هكا، نزيدو ايضا نطويوها هكا. راح نقوم برسم العين. كيما هاك، الآن راح نقوم بالقص. حصلوا على شكل العين هكا. كما هكا، يعني بنفس الطريقة راح نفصلوا العين الصغيرة. كي نفصلوا على حساب هذا ال patron هكا، نعاودوا غير نفس الجرنان بعد ما نفصلوا الكبار، يعني بنفس الجرنان راح نعاودوا نرسموا، يعني راح نعاودوا نصغروا العين هكا. نزيدو نقصوها هكا، ونزيدو الاخير يعني على 3 تنرسمو. واللي يعرف يرسم يفتح الجرنان كامل ويرسم العين، يعني يرسمها ويقصها. الواحد كل واحد وطريقته كيفاش يصنع العين، يعني وهي كي نولو نصنعوا فيها يبان الشكل تاعها احسن. نبداو هنا راح ناخذ الجلد الابيض ونرسموا العين عليه، نرسموها كامل ونرجعوا نقصوها، نتحصلوا على عين كيما هاك. يعني والثانية بعد ما نصغروا منها نتحصلوا عليها هاك، والصغيرة كامل تحصلوا عليها كيما هاك. بعد ما نقصوهم هكا، الآن راح نقوم بقص هذا الكانيش. راح نقصو إلى قطع كيما هكا شرائط، ونقوم بالتلصيق هذا الكانيش كأنه رموش على العين. شوفوا الطريقة. نعمل بالطريقة. راح نبدأ نلصق بالكانيش هكا. نشوفوا هنا دائما ال caniche، هذا الجهة اللي نديروه على اللي مايلة تجي منا من تحت كيما الرموش، تجي هكا هابطة. اما هنا راح نقوموا بهذه الخطوة هنا باش تشكل لنا العين. هنا راح نقوموا بهذه العملية هكا، نرسمو هكا، نشكلو هكا العين، نديرو ال caniche هاك نشكلوه باش يتشكل لنا هنا الحافة تاع العين. بهذه الطريقة حنقوم بالتسييق هكا، راح نزيد نلصق هكا، من بعد راح نرجع نلصق هنا على الجلد. للنهاية هنا نقوم بنفس الطريقة. هكا نرجعو هنا هاك نقوم بقص الكانيش. هكا نفصلوا على الشكل تاع العين. هنا راح نقطع من هذا الجلد الاسود، راح نقطع دوائر مثل هكا، نحصلوا على دوائر على حسب العين. قصينا هكا على حسب العين، نحطوها هاك، نقوم بتسيقها. الآن راح نصنع البياض اللي هنا في العين. راح نقوم برسم شكل بيضاوي. نقصو نحطه هنا في وسط العين. الآن راح ناخذ من هذا باش نقوم بالتزيين. هكذا ونشوفوا تحصلوا على العين. انا راح نكمل هذو كامل بنفس الطريقة ونشوفوهم واجدين ان شاء الله. هذو ما بعد ما كملتهم كامل يعني يخرجوا ما شاء الله كالعادة. اذا اعجبكم الفيديو نتاع اليوم، عجبكم هذو les nappes نتاع العين، ما تنساوش تعملوا لنا like. اذا كنتوا جداد في القناة ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس كي يصلكم كل جديد، وايضا ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو كي تعمل فائدة. ومع السلامة، الى لقاء اخر ان شاء الله.